سلام الله عليكم متابعي قناة نجوم راديو، وحلقة جديدة من برنامج مقهى النجوم. رغم شهرته مات وحيدا لا يتذكره أحد، عانى من عدة أمراض ألزمته منزله، كما أصيب بالعمى وتعرض للخيانة من زوجته التي نهبت كل ممتلكاته وطلبت منه الطلاق للتزوج من شاب صغير السن. إنه الكوميديان الكبير عبد الفتاح الأسري. اليوم سوف نرصد لكم عن أهم المحطات في حياة عملاق الكوميديا عبد الفتاح الأسري. ولكن قبل أن نبدأ لا تنسى الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو وتفعيل زر الجرس يصلكم جديد نجوم راديو دائما. ولد عبد الفتاح الأسري في 15 من شهر إبريل عام 1905 لعائلة ثرية جدا، على عكس ما كان يسر به في أدواره السينمائية. فكان والده يعمل بتجارة الذهب، وعاش عبد الفتاح الأسري حياة منعمة برقي، حيث تلقى تعليمه بمدرسة الفرير الفرنسية ليعيش مع عائلة القوم في ذاك الوقت. وكانت النقلة في حياة الراحل عبد الفتاح الأسري حين أحب التمثيل وقرر العمل به. شاب الخلاف بين الفنان عبد الفتاح الأسري وبين والده حين أظهر رغبته في العمل بالتمثيل، وهو ما جعل الأب يوافق على العمل بالفن مقابل حرمانه من الميراث. لم يمنعه ذلك من المضي في طريقه ليلتحق بفرقة عبد الرحمن رشدي، ومن ثم الالتحاق بفرقة نجيب الريحاني ليستمر بالعمل، ولا يلتحق بعدها بفرقة إسماعيل ياسين ليلتحق بالسينما ويشتهر بالأدوار الكوميدية. وضع بصمته الخاصة بالعديد من الإفيهات والقفشات التي ظلت على ألسنة المصريين إلى يومنا هذا، ومنها: أنا قلت كلمة وأنت عارفة إن كلمتي لا ممكن تنزل الأرض أبدا. حنفي خلاص هتنزل المرة دي. بنت يا فكيهة، فكيهة يا بنت الورمة، الولعة بنت المجعلصة، كانت كروماتيزم في كوارع اللي خلفوكي. كوارع يا ولية والشرفاء، يا صفايح الزبدة السايحة، يا براميل القشطة النايحة، يا حلو يا نور، ده أنا جنب منك أبقى ميرلين مورنو. يا خرابي على الدراعات اللي زي لمض النايلو. خليك عايز يا معلم. وعليكم يا معلم. السلام، اتفضل مقاسك موجود. اديله 99 قرش عمل ما تفك الجنيه يا حسون. يا سيد الرئيس، قضيتنا اليوم هي قضية الحق، ولقد ظهر الحق وزهق الباطل. قدم الكسري 70 فيلم سينمائي، وكان قاسما مشتركا في أعمال إسماعيل ياسين ونجيب الريحاني. ومن أشهر أدواره دور المعلم حنفي في فيلم ابن حميدو مع الفنان إسماعيل ياسين الذي ارتبط معه في الكثير من الأفلام، كما ارتبط أيضا بأفلام نجيب الريحاني، وكان فيلم سكر هانم عام 1960 هو آخر أفلامه. كان الكسري في بداية مشواره الفني قد لقب بالنحس، فعندما سعى للوصول إلى المجال الفني وصل لفرقة عبد الرحمن رشدي وانضم لها، لكن بعد انضمامه بيومين أغلقت الضرائب المسرح وأعلنوا الإفلاس، فانتقل بعدها الكسري إلى فرقة جورج أبيض وقدم نفسه وعمل معهم. ولكن عند صعوده لخشبة المسرح وبداية تقديم دوره وجد الجمهور يضحك بدل من أن يبكي، فطرد من الفرقة، ومن هنا انتشر تلقيبه بالنحس، نظرا لأنه إذا دخل أي فرقة إما أن تغلق أو أن تفشل. وتعرض الكسري لصدمتين مدويتين في حياته. الأولى كانت في صيف عام 1962، وقف الكسري على خشبة المسرح يؤدي مشهدا أمام إسماعيل ياسين، وعندما هم بالخروج انطفأت الدنيا أمامه، واكتشف الفنان الراحل أنه فقد بصره، وظل يصرخ ويردد أنه فقد بصره. واعتقد جمهور المسرح أن المشهد جزء من المسرحية، فزاد ضحكهم وتصفيقهم. لكن الفنان الراحل إسماعيل ياسين أدرك المأساة التي حلت بصاحبه وأوقف المسرحية، وقام بنقل الكسري للمستشفى، حيث تبين أن ارتفاع نسبة السكر وراء فقدان بصره. عقب إصابته بالعمى تعرض الفنان الراحل لصدمة أخرى، فقد أجبرته زوجته
على تطليقها، بل أجبرته على أن يكون شاهدا على زواجها من شاب يعمل صبي بقال ظل الكسري يرعاه لمدة 15 عاما. ليس هذا فقط، بل أقامت مع زوجها الجديد في شقة الفنان الراحل، وتركته حبيسا في غرفة من الشقة بمفرده حتى أصيب بتصلب في الشرايين وفقدان للذاكرة، مما اضطر شقيقته إلى أن تأخذ بشقتها في حي الشرابية شمال القاهرة وتقوم برعايته. في السنوات الأخيرة للراحل عبد الفتاح الكسري، وعقب اشتداد المرض عليه ونقل بعض وسائل الإعلام المصرية ما تعرض له على يد طليقته، قامت كل من الفنانة نجوى سالم والفنانة مريم منيب بمخاطبة السلطات لإنقاذه. فقررت نقابة الممثلين صرف إعانة عاجلة ومعاش شهري له. وسعت نجوى سالم أيضا لدى صلاح الدسوقي محافظ القاهرة وقتها، فحصلت للراحل على شقة بالمساكن الشعبية في منطقة الشرابية. وتبرع الكاتب الكبير يوسف السباعي بمبلغ 50 جنيها لشراء غرفة نوم حتى يجد الفنان الراحل سريرا ينام عليه. كما قادت الفنانة هند رستم حملة بين الفنانين للتبرع لعلاج زميلهما. وفي يوم 8 مارس من العام 1964 اشتدت نوبة السكر على الفنان الراحل، وأصيب بغيبوبة وتم نقله إلى المستشفى حيث لفظ أنفاسه الأخيرة، ولم يحضر جنازته سوى عدد قليل لا يتجاوز 6 أفراد. ليرحل أحد عمالقة الكوميديا في مصر بعد حياة تراجيدية مأساوية. غفر الله للفنان عبد الفتاح الكسري. ومع نهاية حلقتنا يهمنا جدا نعرف آرائكم واقتراحاتكم، ويا رب نكون عند حسن ظنكم، والسلام عليكم.